في هذا الفيديو ان شاء الله حنشوفوا وشنو هما لي ليان الروابط. الروابط كاين نوعين من الروابط، دي ليان اكسترن روابط شغل خارجيه، وروابط دي ليان سيبلي اللي هي روابط داخليه تكون في لاباج المام اللي يعطوا لها تانيك لي زونكر. دونك عندنا لي ليان اكسترن اي لي ليان سيبلي. Les liens externes permettent de rediriger le visiteur vers un nouveau document, c'est-à-dire que ما يكونش داخل le contenu تاع la page originale. نبداو في la pratique باش تفهموا ضرب بيان. نبداو بلي ليان externe. La syntaxe تاع un lien تكتب بهذه الطريقة: A تغلق A. Bien sûr هكذا ما درنا حتى ليان، لازم نعطولو اون بروبريتي. هنايا نعطولو اشخاف وداخل الاشخاف اونتر لي دو دوبل كوت نحطو لو ليان ديالنا، سادير الرابط. الرابط اللي نديروه لهنايا دوك نروحو نخيرو في لا فورماسيون هنايا نديرو لو سيت اكزامبل تاعنا. Par exemple, site exemple, les recopier, on colle le dossier formation. Voilà. Donc, باش يكون عندنا un aperçu على الخدمة تاعنا، واش نقدروا نديرو اشخاف. انا نعاود نكتبها بك باش يساعدني دريم اوفر كي نصيبها. نجي لهنا example site index ندير اوكي. فوالا هنا واش قلتلو تو سامبلومون نفتحو الدوسي تاعنا باش نفهمكم. حنا رانا في اندكس 8. انا واش قلتلو روح الاندكس الاكزامبل سيت و افيشي لي index.html اكزامبل سيت. انا راني ديجا داخل لو دوسي فورماسيون، قلتلو في لاربوريسونس عندك هدايا اكزامبل سيت داخلو اعطيني index.html باسكو سي ان فيشي html. فوالا هو واش دار اكزاكت، اعطاني لو ليان. دونك هذا هو اليو ار ال اللي به نافيشي لا باج index.html. بيان سور هادي تقدروا تكتبوها مانيوالمون، ماشي معناتها لازم تخدموا بدغي موفر كيما راني ندير انا. هنا ندير لو تكست تاعي اللي كيسخا كليكابل. باغ اكزومبل ندير ما باج تيست. باغ اكزومبل راح نشوف لاباج تاعي اندكس 8 ندير F5 تخرج لي. Par défaut, les liens يجوز رقا ويجوز souligné. وكيفاش نقدروا نعرفوا ان ليان؟ سي كو كي نسورفوليو عليه يجينا ان بوينتور تاع اون مان يد، سيتادير الكورسور يتبدل يولي يد. فوالا ويجي بار ديفو زرق ومسطر. فوالا بيان سور ما يقعدش هكايا بلي سي اس اس نبدلوه نديروه كيما نحبو. نكليكيو على ما باج تيست وتدينا اللين ديالنا اللي هو لو فيشي index.html اللي جاي في لا راسين تاع لو دوسي تاعنا. حنا رانا هنا قلنا له ادخل اكزامبل سيت تلقى اندكس افيشيهولي. فوالا نعاودو نولو عندي لا باليز ا اللي هي لو لين، عندي اشخاف بروبريتي، عندي اليو ار ال ديالي، عندي لو تكست كي سرا كليكابل. دونك هنا نتكلم على حاجه اللي هي واش تقدروا نديروا كوم ليان كوم يو ار ال، سيتادير اليو ار ال هدايا واش يقدر يكون؟ اسكو يقدر يكون غير اون باج اتش تي ام ال باغ اكزومبل؟ بيان سور كو نو. نقدروا نديروا باغ اكزومبل اون ايماج، نقدروا نديرو باغ اكزومبل ان فيشي بي دي اف. بارفوا نتوما في لي سيت ويب تكليكيو ويجيكم ان فيشي بي دي اف كاريمون. لي نافيغاتور يقراو لي فيشي بي دي اف ويقراو لي زيماج ويقراو تقدر تقول
tout ce qui est extension كل حاجه عندها علاقه بالويب. نقدرش نقول لكم يقراو كلش، ما يقراوش الوورد باغ اكزومبل، صافي الا كانوا كاينين دي زابليكاسيون بالك كيما شفتوا في الجيميل. المهم نقدروا نديروا dans un URL même par exemple un fichier compressé كيما كي تيليشارجيو parfois des logiciels يجوا compressés واللي تقدروا ديكومبريسيهم ابري بلو فيشي بلوين رار يكونوا .zip ولا يكونوا .rar. فوالا واش نقدروا نديروا كوم كليكابل كي سيتادير كوم لين كونتينون لهنا سيتادير élément parent. نقدروا نديروا كوم élément parent par exemple une image. حنا قلنا dans une balise نقدروا نديروا une autre balise par exemple une image img src. Je vais parcourir نروح l'image. هنا راني في الإيماج تاع سيت اكزومبل. نروح الإيماج تاعي اللي نخدمو بها ندير اوكي. بيان سور نعطيلها ويدث يعني 8 باش ما تكونش بزاف كبيرة بك 300 300 ونغلق كونترول اس بور sauvegarder. نعاود نولي لو لين تاعي F5 pour actualiser وتجيني ليماج. كي نكليكي على ليماج سي تاع لين وين راح يديني الURL ديالي اللي هو ما بدلتوش index.html اللي جاي في لو دوسيي example site. فوالا نقدروا نديرو تانيك ان تيتر. هنا بون نقدروا نعاودو نردو مون لين اكزومبل. نقدروا نديرو ان تيتر كليكابل بيان سور يولي عندنا ان تيتر كليكابل tout simplement. هنا F5 pour actualiser نشوفو بلي عندنا ان تيتر وكي نكليكيو بيان سور يدينا le lien l'URL demandé. واش نقدر نقول لكم تاني اللي الا لاحظتوا في المواقع الالكترونيه بارفوا كي تكليكي على لو لين يخليك في لا ميم باج ستادير كو تقعد في لا ميم باج. دونك هنا باغ اكزومبل بار ديفو ستادير كي انت تكتب ان لين بهذه الطريقه واش راح يجيك ان لين اللي تفتح داخل هاد لا باج ستادير داخل هاد لا فوناتر. لو كان كليكي هنا نقعد في لا فوناتر ستادير تروح لي لا فوناتر تاعي القديمه اللي هي وين كان مكتوب فيها مون لين. هنا باش تكون عندنا une ouverture dans une autre fenêtre نقدروا عندنا bien sûr d'autres propriétés اللي يجيريو هاد la fonctionnalité. نديرو target ونديرو blank CTRL S pour sauvegarder F5 pour actualiser. donc لو كان كليكي على مون لين يتفتح لي une autre fenêtre لهنايا un autre angle. voilà c'est un angle اللي تفتح لهنا كليك اوب يتفتح ويديني ليه بيان سور وتقعد عندي لا فيناتر تاعي محلوله. كان نعاود نزيد نكليكي جامي تتغلق لي لا فيناتر وانما تفتح dans un autre angle. voilà هذا فيما يخص لي ليان interne externe plutôt. دوكا نشوفو شنو هما لي ليان ciblés c'est-à-dire اللي نعيطولهم تانيك لي زونكر. لي ليان ciblés parfois نسيبليو بهم des éléments. par exemple نديرو ان ليان وهذاك لو ليان كي نكليكيو عليه نروحو لان élément اللي جاي في لا ميم باج ديالنا. par exemple نديرو par exemple هنا نديرو HR كدا. انا درت اون ليني باك شي حاجه نديرو H1 A href dièse ID. après هنا
après نديرو كليك. فوالا ابري واش نقدروا نديرو هنا، نديرو اون ديف نعطو لها لاي دي. هادو ما نشوفو شنو هما لي زاي دي وشنو هما لي كلاس. نعطو لها اي دي اللي يكون اسمو اي دي باغ اكزومبل. نقدروا بيان سور نعطولو نيمبورت كال نو، سادير نقدروا نديرو اي دي 1 2 نكتبو واش نحبو في لاي دي، سادير لا فالور هنايا تكون واش نحبو. فوالا بيان سور داخل هاد لاي دي واش نقدروا نديرو ان تكست باش لو تيست تاعنا يكون مليح. ناخدو دو تكست من هنايا ندخل اس. فوالا باش نقدروا نديرو لو تيست تاعنا اون فا دوبليكي هاد لا ديفيزيون، نديرو 5 ولا 6، نديرو دي بي ار بيناتهم دي اشار بلوتو. فوالا دونك ندير كوبيي كولي نعمروها كامل، كنترول اس بور سوفغاردي. تسمى عندي هاد عندي كاع هاد لي ديفيزيون، زعما عندي كامل هاد لي زيليمون هادوما ديف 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 اكسيتيرا، وعندي الفوقا ان ليان. لو ليان هدايا كي كليكيو عليه on va voir comment ça va se passer. نجي لهنا ندير F5 pour actualiser. عندي لو ليان ديالي ندير كليك اوب. كي ندير كليك يديني اكزاكتومون لو ليان اللي هنا يخرج لي، يهبطني لو ليان اللي فيه لاي دي. سيتادير كو هنايا واش قلتلو بلي كي نكليكي اديني الاي دي اللي هو هدايا. هنا علاش خرج لنا مع الاخر؟ باسكو ما كانش تحتو دو كونتوني. باغ اكزومبل لو كان نديرو دو تكست هكا تحتو، وباش نعرفو باللي هذا هو لاي دي تاعنا باسكو راهم كاع يتشابهو، نعطولو ان بتي ستيل. باغ اكزومبل نديرو لو ستيل باكغراوند باكغراوند باغ اكزومبل du vert avec du color FFF. color. Voilà, CTRL S pour sauvegarder. نعاودو نشوفو لو تيتر ليكزامبل تاعنا. الى رماركيتو اليو ار ال تبدل هنا، عندنا دياز اي دي. حنا نحو هاد لو دياز اي دي باسكو لو كان ناكتواليزي راح نقعدو في لو دياز اي دي، دوكو ما درنا والو. حنا ناكتواليزي نعاودو ندخلو لاباج تاعنا اللي هي index8.html، نكليكيو على كليك اوب واش يجينا لو لاي دي تاع لا ديفيزيون تاعنا هي الاولى كامل في ليكرون تاعنا، سادير كو تحكم لو زيرو في ليكرون. لو نافيغاتور يبدا لهنايا، لاباج تبدا لهنايا، وهنايا يجي لاي دي تاعنا. هادوما اللي نعيطو لهم لي ليان سيبلي. بون يعطو لهم سورتو لي زونكر، معروفين باسم لي زونكر. هادوما فاش يساعدونا؟ الا انا ماركيتو بارفوا كاين كيما في ويكيبيديا باغ اكزومبل، ما كاش اللي ما يعرفش ويكيبيديا. كي تدخل ويكيبيديا واش تصيب اون تابل دي ماتيير، سادير كو باش الانترنت المتصفح على الشبكه العنكبوتيه كي يدخل الويكيبيديا يدي واش يسحق، ما يقعدش يقرا كامل لو تكست باش يلقى الحاجه اللي يحبها، انما يلقى اون تابل دو ماتيير، سادير بالك تكون اون ليست تاع دي تيتر هكذا كيما سومير فهرس كيما يقولوا. كي تكليكي نتايا على لو تيتر اللي حبيت، بيان سور اللي حتكون المعلومه اللي تحوس عليها، يحطك مباشره البلاصه اللي فيها هذاك لو تيتر، بلا ما نتايا تقعد تشوف كامل لاباج باش تلحق لواش تحب. فوالا
واش نقول لكم فعلت لي ليا هادوما، انا ما مديت لكمش اكزاكتومون كلش، مديت لكم برك حاجه خفيفه، حوايج واحد اخرين تقدروا تتعلموهم وحدكم، تيستي وحدكم. هذا جوست باش ما تكونش لا فيديو طويله وممله. كاين دي ليان سبيسيفيك دي فونكسيوناليتي. باغ اكزومبل كاين اللي يفتحوا لنا واش يسمى، يفتحوا لنا لوتي تاع لي زيميل باغ اكزومبل. دونك كاين في التارجيت تقدروا تسيو تانيك لي فالور وتشوفوا. انا عطيت لكم لا سانتاكس اون جينيرال، عطيتكم كما يقولوا المفتاح لهاد لو ليان هذا وشنو هو. الباقي عليكم ان شاء الله.